عباد الله، إن شهر رمضان قد قرب رحيله وأزف تحويله، وهو ذاهب عنكم بأعمالكم وقادم عليكم غدا بأفعالكم. فيا ليت شعري ماذا أودعتموه، وبأي الأعمال ودعتموه. تراه يرحل عنكم حامدا صنيعكم أو ذاما تضييعكم. ما كان أعظم بركات ساعاته، وما كان أحلى جميع طاعاته. كانت لياليه ليالي عتق ومباهاة، وأيامه أيام خدمة ومناجاة، وأوقاته أوقات أنس ومصافاة.